الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إلهي تم نورك فهديت فلك الحمد، عظم حلمك فغفرت فلك الحمد، بسطت يديك فأنعمت فلك الحمد. إلهي وجهك أعظم الوجوه، وعطيتك أفضل العطية وأهناها. تطاع ربنا فتشكر، وتعصى فتغفر، وتجيب المضطر وتكشف السوء، لا إله إلا أنت. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك، ولا تفضحنا يوم العرض عليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناءً عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم فاغفر لنا ذنوبنا، واستر عيوبنا، وأصلح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل، وفي السر والعلن، ونسألك الإخلاص في التوكل عليك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا صغيرا إلا أصلحته، ولا شيخا كبيرا إلا قويته وأعنته. اللهم ولا عازبا إلا زوجته، ولا متزوجا إلا أسعدته. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فأطل في عمره وحسن عمله، وزده صحة وعافية. اللهم ومن كان منهم ميتا فنور له في قبره، فنور له في قبره، وأمنه من كل خوف وبلاء وهم وحزن وغم يا أرحم الراحمين. اللهم وأصلح لنا ذرياتنا، واجعلهم بارين بنا، يدعون لنا في مثل هذا المقام، بعد أن نكون تحت التراب مجندلين. لا إله إلا أنت، أنت على كل شيء قدير، أنت على كل شيء قدير. اللهم أنت عظيم فوق كل عظيم.
وأنت كريم فوق كل كريم، وأنت الغفور الرحيم. اللهم لا ترد عبدا رفع كفيه إليك، لا حول له ولا قوة إلا بك، لا حول له ولا قوة إلا بك. اللهم فارحم ضعفنا وقلة حيلتنا، اللهم فارحم ضعفنا وقلة حيلتنا. اللهم إنه لا ملجأ لنا ولا منجأ منك إلا إليك، فررنا إليك فلا تردنا خائبين، فلا تردنا خائبين، ولا من رحمتك مطرودين، ولا حشرتنا بين يدي الظالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نلقاك يا ربنا. فحسن خاتمتنا وعاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من هم الدنيا وغمها ومن خزي الآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وانقلنا إلى رحمتك يا رحمن. اللهم واجعل هذا البلد آمناً مطمئناً سخاءً رخاءً وسائر بلاد المسلمين، اللهم وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ هذا البلد وأهله وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع الغمة عن الأمة، اللهم ارفع الغمة عن الأمة، اللهم ارفع الغمة عن الأمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.